Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя. Моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. دينيس بتطلب من عمر يقتل السلطان الصغير حتى تسامحه على اللي عمله. بس بعد ما يفشل بالمهمة، دينيس بتبلش تدور على طريقة تانية تتخلص فيها من السلطان الصغير. شوتاف بيقترح عليها تتخلص من السلطان الصغير بمساعدة من فاطمة. أكسانا بتعرف إنه سليمان هو ابنها الحقيقي وبتحاول تهرب فيه من القصر. انتوا كيف قدرتوا تضيعوها؟ شو يعني لازم اعمل كل شيء بايدي لينجح؟ مرة واحدة ومعها طفل، وين بدها تكون راحت؟ فهمني، وين بدها تكون موجودة؟ لازم نفتش الحرم لك، بس إذا ما كانت هونيك وين بدها تكون؟ بعرف. معناتها لازم نروح على بيت جولي خان ونفتشه، يمكن تكون عطته الطفل لإله. إنه ليش ما خطرت على بالي هي الفكرة من الأول؟ جولي خان بيك ما طلع من قصره يا باشا، البواب هيك خبرني. روق يا روحي روق، اهدى اهدى اهدى. أخيراً في حدا إجا لعندي لهون. مين بتكوني أنتِ؟ أنا المرضعة اللي جابوها للسلطان. ليش مستعجلين ليحطوا صغير بدالي؟ أنا لساتني عايش. مولاي السلطان، سامحني، بس هن قالوا لنا إنه حضرتك ميت. أنا ميت؟ ليكني ما فيني شي. تعرفي ليش عملت هالخطة؟ كان بدي أعرف شو ناويين يتصرفوا بعد ما نموت، وأنا هلأ صرت أعرف عن رعيتي شغلات ما كنت بعرفها. حضرتك كنت على طول بهالغرفة؟ إيه، أول شي كان الدكتور الروسي كل يوم يجي ويجيب لي الدواء، بعدين بطلت شوف وشو، بس أنا صرت منيح. تعرفي وين اختفى؟ لا ما بعرف، أنا سمعت إنه حبسوه، بس شو صار بعدين ما عندي علم أبداً. هذا وريث العرش ابن جولي خان، بس ليش عم تخبيه؟ شبكي ليش ما عم تحكي؟ وليش عم تهربي من الحراس؟ لأنه هذا الولد مانو ابنه، هذا ابني أنا. لا ترجع تاخده مني، بترجاك. الشيء اللي عم تحكيه ما له منطق بنوب. تعي ارتاحي. خبريني كل القصة بكل تفاصيلها. هديك الغرفة اللي هنيك لزليخة، بس هي كتير تعبانة، يا ريت ما تفيقوها. شو بدك تعلمني شغلة؟ فتش الغرفة كلها.
احكي، وينه سليمان؟ يلا الحقني. خبرني وين جناح قولي خان؟ هذا هو، بس هلأ بيكون نايم. ايه شو يعني؟ فوتوا فتشوا. خير، شو صاير؟ شو في؟ سلطان الصغير مختفي ومضطرين نفتش كل الغرف يلي بهالبيت. شلون؟ كيف اختفى؟ انتو كيف ما انتبهتوا عليه؟ في عنا شكوك انه السلطان انخطف بأوامر منك. ما في شي هون. معناتها الحاني. نحن لازم نلاقي لابنك. بعدي. زليخة استني. زليخة استني، رح اشرح لك الموضوع. زليخة استني، افتحي الباب يا زليخة. انت فهمتي الموضوع غلط. قولي خان، مين يلي بده يكون عاملها؟ رح أعرف مين عملها. وانتي التانية ما بتعرفي تتخبي وقت اللي شفتيون؟ زليخة ما قبلت تسمع كلامي. أنا ماني متفاجئة من ردة فعلها. ليش، شو الموضوع؟ ابنكن مختفي وزليخة ما عندها هم غير إنها تغار مني؟ ما بيهمها إذا ضاع ابنكن وما عاد التقى. هي ما بتهتم غير بحالها وبس. ايه بهي انتي معك حق. حتى أنا كتير متوترة لأنه هذا ابنك أنت، وحاسة كأنه ابني يلي ضايع. بتعرفي أنا ما كنت كتير منيح بحياتي. عملت شغلات مو منيحة. بس من بعد ما صار في عندي ابن صرت متأكد إني بقدر صير واحد تاني. بقدر أتغير من جديد وصير عيش كرمال حدا تاني، مو بس كرمالي أنا. خبروني إنك أنت اجيت لهون، بس أنا ما صدقتهم واجيت لأتأكد بنفسي. يلا قوم انقلع من هالمكتب. أنت شو اللي جابك لهون؟ أنا حالياً مندوب سعادة السفير التركي بروسيا. شو عم تحكي؟ شو هالحكي هاد؟ ليش متفاجئ؟ يعني ما توقعت إنه رح يصير هذا الشيء، صح؟ من بعد ما خنتني وتركتني لحالي بالسجن التركي لموت. شو هالحكي؟ آخ منك يا بيدرو. وسيب هلأ ما بدنا نقضيها عم نتحاسب على هيك شغلات. لسه ما حكيت كيف كنت عم تحاول تخلي عروستي عشياء لك. انقلع من هون قبل ما أعمل فيك شيء. أنت قصدك عن آنا؟ هلأ آنا هي عروستك؟ إيه صح. أنا ما كنت عرفان عن هالشي، وكمان هي ما جابت لي سيرة.
بس بتعرف شغلة؟ هذا الحكي ممكن يغير الموضوع كله. روح وما عاد بدي شوفك. ايه خلاص فهمت انه بدك يعني روح، بس اسمع يا أوسيب، هلأ أنا ما في عندي مكان تاني روح عليه، وأنت كمان هلأ وضعك مانو كتير تمام. مشان هيك خلينا نروح ونحاول نطالع آنا من السجن سوا اليوم. شو حربوق؟ عن جد عم بحكي، صدقني بقسم لك. أنا بدي شخص يطلع بإيده يزوجني أنا وعروستي. طيب ليش ما بتتزوجوا بالكنيسة؟ في عنا مشكلة، وهي المشكلة بتمنعنا نتزوج بطريقة طبيعية، وأنا سمعت إنه حضرتك كنت خوري من قبل. ما بعرف من وين سمعت عني كل هذا الحكي. هذا الحكي كله إشاعات. أنا بحياتي ما كنت خوري ولا بقدر زوجك ولا بحق لي أعمل هيك شغلة أصلاً. عن جد؟ لكن ما بيحق لك تعملها. بس في شغلة غريبة، أنا بتذكر غير هالحكي. أنا ما بقدر يا بيترو، صدقني. أعطيته كلمة لأرتيمي رح يقلعني إذا وصله خبر، ومو حلو بحقي اتقلع بهالعمر. شو رح يكون موقفك قدامه يا نيفانت لما أحكي له عن العمايل يلي عملتها من ورا ظهره؟ وأنا بعرف كتير شغلات عنك ومتذكرها، مثل يعني وقت صليت على اللي انتحر، وكيف حضرتك كنت تزوج البنات غصباً عنهم. وبدي أقول له وقت خبرت العصابة عن بنت عيلة كامسيكوف، وبتوقع في شغلات تانية رح تكون مهمة للشرطة أكتر، لأنه هيك مواضيع أهميتها وطنية. شو رأيك بهالحكي؟ لا أرحمني، ما تفضحني يا بيترو، أنا بترجاك. إذا بدك يعني أرحمك، ليش ما بتساعده وتعمل يلي عم يطلبوا منك؟ وبيعطيك مصاري، مو هيك أوسي؟ موافق، خلص مثل ما بتحب. العمى شو هالنهار هاد، مين داعي علي حتى طلعوا لي هالجوز. وين بتحبوا تتزوجوا؟ أنا كان بدي أتزوج بقلب السفارة، بس رح نتزوج بالسجن بقسم شرطة مدينة كوستانتينوف. ومن شان تكمل معي بده يتزوج بالسجن. هذا اللي كان ناقصني. طيب ماشي، موافق. بكرة الظهر وبتجيب معك كل غرابك. حاضر يا بيترو. شو؟ لكن نحن متفقين يا نيفانت؟ وهلأ شو؟ ماني معزوم على العرس؟ كيف لكن؟ عريس، امشي. شو هالمصيبة هي؟ خلص انت ولا يهمك، هلأ منلاقي لك شي منيح. عندي كتير هون. اوه شوف، ما قلت لك موجود؟ حرير. هلأ صحيح مانو أبيض، بس بتوقع رح يمشي حاله من شان العرس. شو رأيك انت؟ شو صار لك؟ ليش مكشر؟ مو انت اشتريت لها هذا الفستان؟ شو بدك اياها تلبسه كرمالك انت ولا كرمالي انا؟ تعرف يا بيترو افيريانيتش، لو ما ساعدتني ودبرت لي هذا الخوري كنت رح اقتلك واخلص منك. استنى يا أوسيب، معقول لهلأ لسه ما فهمت؟ ما رح تقدر تخليها تكون إلك لو بتضل بتحاول 100 سنة. ايه، أنا كنت عم حاول إني رجعها لاسكندر، كان رح يطلع لي مصاري منيح، وليك بعدين شو صار فيني. اهدى شوي، روق علينا يا عريس، روق. أنا لا عريس ولا بطيخ. أنا وافقت إنها تتزوجني بس مشان تطلع من السجن. طيب اسمعني، المهم بالأخير وافقت، وبعدين على قولة العالم الحب بيجي بعد الزواج. بس هي ما رح تحبني. ليش هيك عم بتقول؟ أنا وعدتها إني ما رح أقرب عليها لحتى هي تتقبلني وتحبني. أما أنت عليك القصة، ومين قال لك إذا وعدتها لازم تضل على الوعد وما تتزوجها؟ اسمع أوسي، هي صارت لإلك، يعني خلص هي صارت مرتك، بتقدر تغير لها عقلها بكم هدية حلوة. هلا قل لي إذا الفستان عجبك ولا لا، خلصني. بصراحة أنا ما بفهم بكل هدول الشغلات، ما بعرف، يمكن يطلع عليها حلو. مو بس حلو عليها،
رح يطلع بياخد العقل. لبسها إياه وتفرج. أي بنت بتشوف هالفستان رح تجن ويطير عقلها من كتر فرحتها فيه. اسمع مني، عم قلك. متأكد؟ أكيد. وهي بعد ما تقدم لها هالفستان رح تصير واحد تاني بنظرها. لك شبك واقف؟ رايح أعطيه إياه. يلا. مساء الخير يا أكيم بروكلوفيتش. ما بصدق جيت لعندي. ما أنا خايف إنك ما تطلع من هون على رجليك. رفقاتي هلأ بيعرفوا أنا وين، وإذا بيصير علي شي ما رح يخلوا حجر على حجر بهذا البيت. عن جد؟ وكمان بيقدروا يروحوا على الشرطة ويعطوهن كم معلومة صغيرة. ها؟ بس إذا ساعدتني ما رح يصير هالشي. قول شو بدك مني؟ يعني أنت رجل عصابة، وأكيد أنت أو حدا من جماعتك فايت على السجن بزمانه، وبتقدروا توصلوا رسالة لجوا، وأنا رح أدفع اللازم. شو رأيك بالموضوع؟ ما توقعت إنك تطلع وقح لهالدرجة. بسيطة. أعطيني. المصاري. هاي الرسالة لازم توصل لبنت اسمها آنا سميرنوفا. رح تيجي لهون مرة تانية؟ لا. جلاديش الحقير هو السبب. ما في ولا مبرر عندهم يخليهم يحبسوني. أولغا، انتبهي على حالك ما تمرضي من البرد. ايه معك حق، كتير في رطوبة. هو مشان تكمل معي فيه دور ناطرني. أبصر هلأ شو عم يدور براسه. ما عم بقدر أفهم ليش أكسانا ما رجعت معه. كلنا بنعرف إنه فجأة بلشت المشاكل، بس شو ذنب الطفلة بهالخلاف؟ مو مشكلة، رح نحاول نربي الصغيرة سوا. هذا إلك. إلي؟ وخبروني قلك إنه العرس بكرة الظهر. شايفة كيف انحليت؟ بكرة أنتِ رح تطلعي. وشو مشانك؟ ما بدي تشغلي بالك فيني. أنا أكيد ما رح ضل كتير هون. شوفي هالفستان ما أحلاه. شو رأيك تجربي؟ شبك. هالعرس مو حقيقي، كذبة. قديش حلمت بيوم عرسي وبالفستان. يمكن ما إلي نصيب أتزوج عن حب. هالحكي ما له داعي بنو، لأنه هي الحقيقة. عن جد، أول واحد حبيته طلع بيحب وحدة تانية، وتاني واحد حبيته مات. ما ضل قدامي غير أسيب، مع أنه لهلأ أنا ما بطيقه. بس شوفي شو عم يعمل ليراضيني. رح يطالعني من هون. أنتِ فيكي ببساطة ما تقبلي منه هالمساعدة. بكرة بتنحل، ما رح تطولي بالحبس، خصوصي إنه عن قريب رح يرجع لهون المساعد باغدان، وأنا متأكدة إنه رح يطالعك. أنا ما عندي ثقة بكل المحققين. وكمان لا تنسي إني عن جد غلطانة، أخذت مصاري مو إلي.
مشان هيك أنا بستاهل هي العقوبة. أول ما أطلع من هون رح دور على شغل منيح ورجع كل قرش أخدته من ليديا. بكرة بدي روح لعند فيودور وبقول له ما ينشغل باله عليكي. شبك؟ ما في داعي تحكي له لفيودور شي. مو حابة يعرف إني بالسجن. ليش يعني؟ لأنه إذا عرف رح يجي لهون فورا وهو مطلوب لسه، لهيك بترجاكي لا تحكي له شي عني. فهمت عليكي. ايه، لو كان حبيبي عايش كمان كان رح يجي وينقذني. عفواً سيد جلاديش، اجا لهون بروكلوفيتش. مين قلت؟ بروكلوفيتش. ناديله. تفضل. احتراماتي. فيك تروح وما تدخل لي حدا. اجيت لحالك. شو إنك محتال. يكون بعلمك يا جلاديش إنه عندي كتير معارف، ومو بس بمنطقتنا، في منهم بمستويات عالية. شو اللي جابك لهون؟ ما تخاف، ما رح أعطلك. في معي رسالة يمكن تلفت نظر حضرتك، رح تاخدها على أمل نتعاون بعدين، أو فيك تعتبرها دفعة على حساب، يعني بيطلع لي خدمة من عندك ببلاش. حبيبتي آنا يا عروستي الغالية، شو هالمسخرة؟ ليش بدك يعني اقرا هالرسالة الغرامية؟ كمل قراية، ليش وقفت؟ ما بدي اياك يا حبيبتي تزعلي لأنه عن قريب نحن رح نلتقى. ايه كمل. أنا بعرف طريقة لطالعك. بكرة الصبح بتقولي للشرطة إنك رح تورجيهم وين حاطة المصاري اللي عم يدوروا عليهم. بتروحي معهم لعند المفرق اللي رقمه 12. أنا رح كون هنيك، رح أنقذك من إيدين هالأوغاد. حبيبك اسكندر، هذا الغبي ناوي يضحك علي وبده يهرب حبيبته. شايف هالآن عندك كتير عرسان. بدك تعرف ليش كتار؟ لا، هي لعبة بيعملوها الأتراك، بيضحكوا على البنات بشوية حكي حلو وبعدين بياخدوهم لبرا البلد جواري. هذا الوقح. أنو فرينكا. نعم. بكرة بتجمع لي كل العناصر وبتجيب كمان اللي أخدين إجازة. بدنا نروح نجيب مجرم خطير. انصرف. أنا بشوف إنه هذا اللي اسمه رومان لازم ينعدم فوراً ليكون عبرة لكل واحد بيفكر يعمل جريمة مثل هي بالقصر، لأنه إذا بينتشر خبر إعدامه ما عاد حدا رح يسترجي من اللي بيشتغلوا هون يساعد المجرمين. قبل ما تطول بالك، عن أي مجرم عم تحكي؟ نحن أصلاً لسه ما بلشنا بالتحقيق. بس الطفل مو مبين. لهيك لازم تدور عليه قبل ما تفكر بالإعدام. هذا الشخص هو المفتاح الوحيد اللي عنا. لازم نحقق معه لنعرف مين اللي بعته يعمل هي الجريمة ويقلنا وين مخبي السلطان الصغير. بس أنا كتير بعرفه. أبوه بيشتغل عندي بالبيت، وهذا الشاب عنيد كتير وما رح يحكي لحاله، حتى لو عذبته ما رح تفرق معه. أنا بوعدك إني حقق بهي القضية. قبل ميد أنت كمان فكر لك بشي حل. ما في غير اتحايل عليه، لأنه هو بسيط كتير ومنقدر نضحك عليه. يعني إذا بتسمح لي حضرتك أنا بتكفل بهالموضوع. شو رأيك تترك لي أنا تابعه؟ أكيد فيك تتابعه. عن إذنك يا بيك. بوس ايدك
ماجد شدها، ما عاد متحمل، بترجاك اتركني. بعتني لعنده عمر باشا، تركنا لحالنا شوي. أنا بقدر ساعدك وطالعك من هالمكان، بس ما بتجيب سيرة تبديل الأولاد. إذا بتفتح تمك رح تنعدم فوراً. عم تسمعني؟ أي. وبعدين لازم أقول له إنك حكيت، يعني لازم يكون معي معلومات. كيف قدرت أكسانا تطلع من القصر؟ ليش طلعت؟ اجدبها. لو كانت لساتها بالقصر كانوا عرفوا يلاقوها هي والولد. منيح لكان هن الاثنين بأمان. ايه احكي ولا كيف قدرت تطلع من القصر؟ بتكون طلعت من البوابة الخلفية. كتير منيح. إذا رح تضل ساكت رح خبرهم ما بقى يعذبوك أكتر من هيك. تفضل. أنا جيت. فوت بلميد، خبرني قدرت تعرف منه شيء؟ هلا قدرت أعرف شيء. ايه يلا احكي. بهالقضية ما عاد في شيء مخبى أبداً، وكل القصة إنه المرضعة خطفت الولد. وليش عملت هيك؟ عم يقول إنه كانوا ناويين يقتلوا الطفل ويتهموه فيه، مشان هيك جنته وأخذته. كله عم يجن بهذا القصر. شو عم يصير مع هاي العالم؟ بس هو ليش قرر يساعدها بهي العملية المجنونة؟ لأنه حسب ما فهمت هو حاببها. أي نعم، وعم يدور عليها من وقت ما رجع من روسيا، لهيك ساعدها. مثل ما بتعرف نحن بنعمل كل شيء كرمال النسوان اللي منحبهم. هيك القصة لكان. نحن عم ندور على مجرمين وناس مشغلينهم، وكل القصة طلع وراها وحدة مجنونة. ايه. طيب ما عرفت كمان وين خبوه للسلطان؟ أنا بتمنى تكون لساتها قاعدة هون ما لحقت تطلع من القصر. وبرأيي لازم تتسكر حتى البوابة الخلفية. ايه هلا بخبرهم بهالحكي. شكرا يا أب لميد. بالإذن. بعدين فهمت إنه هن بكل الأحوال رح يحاولوا يقتلوا، وعرفت كمان إنه هذا بيكون ابني، مع إني كنت حاسة من الأول بهيك شيء. هذا ابني وأنا أمه. هلا أنت نامي وارتاحي. ما بدك تنام؟ أنا هيك بضلني قاعد طول الوقت. أنت نامي، اتركيني أنا أفكر شو لازم أعمل. وقف، لا تلتفت لورا أحسن ما أوصك. قبل لي بإيدك بسرعة. هات كل شي معك، الذهب والمصاري بسرعة. بكفي اتركني. بإيدك بدك تقتلني؟ وين سلاحك؟ لو كان معي مسدس ما كنت راح استرجع اوصك. سامحني يا انكشاري، بس انا كنت مضطر. انا كنت بحاجه، بدي مصاري ضروري، لازم روح وفي دين.
ما تقتلني. لا تخاف، ما رح أقتلك. روح محل ما أجيت بيكون أحسن. استنى يا انكشاري. شو بدك؟ أنا ما عندي مكان روح عليه، وخجلان أرجع لعند ليديا بدون المصاري، لهيك. وهلأ شو بدك مني؟ يعني إذا معك ديني شوية مصاري. ما معي ولا شيء أعطيك إياه، إلا إذا بتروح معي على تركيا وهنيك بعطيك المصاري. أنا موافق. مثل ما بدك، امشي معي. ليبوشا، ليبوشا، تعي لعندي. شو بك؟ شو جابك لهون؟ روح من هون يا ولد بسرعة، بلا ما يشوفك شي حدا من الحراس. لو بتعرف قديش عصب فيودور لما عرف انك هربت. مو بقيان هون، بدي روح، بس ضروري انك تدبري لي حصان. لشو؟ لازمني حصان؟ ايه. وشو بدك بالحصان؟ أنا بحاجة للحصان ضروري، وإذا في عندك كمان سيف لحرس الحدود جيبي لي إياه معك. في عندي سيف، بس هذا ذكرى من أبي، وما رح أعطيك إياه قبل ما تفهمني لشو. ليبوشا، أنا ما بقدر خبرك مشان شو بدي إياهم، بس عن جد ما إلي غيرك تعطيني إياهم، الموضوع كتير ضروري. طيب ماشي، فوت لجوا، تخبى. رح أعطيك الحصان والسيف كمان، بس لحط له السرج. خليك هون. أنا فرينكا، أنت وهدول الاثنين لهنيك. إذا المجرمين حاولوا يهربوا بتقطعوا عليهم الطريق فورا. بس سيد جلاديش، هالمجرمين قديش عددهم؟ بركي ما قدرنا. ولا كلمة، أنت بتنفذ الأوامر. تأمر. إياكم تقوصوا على حدا إلا إذا مشان التخويف، ولو هربوا. أنا اللي بيهمني اسكندر، لازم تمسكوا لي إياه ضروري. حركوا يلا فورا. ماشي، تعال. خبيت العرباية؟ الحقني. ما تخافي، ما رح يمسك ابنه. ايه ألتان، ألتان. لما العصابة أخدتني فكرت إنه أنت اللي بعتني إلهم، بس لما شفت وشه تذكرت كل القصة. هو اللي أخدني على المدينة وسمعني العروسة التركية كمان. بس أنا ما كنت بعرفها. وقتها ما قدرت أنتقم منك، وهلأ صرت بالنسبة لك عن جد بضاعة. نيل وقتها ما فشل، معناها كمان هلأ ما رح يفشل، صح يا نيل؟ رايح المينا. رايح اعمل شي لناكله. ايه خليكي. يلا تعال، أنا رح أربطك هون.
لا حدا يقوص. خلصت؟ نزل السيف. يلا نزله لشوف. اربطوا لي اياه. جيب العرباية. شو رأيك؟ مبسوط هيك؟ خدوا السيف كمان. يلا اطلع. يلا اطلع على العرباية. جيبوا الحصان تبعه. عجبتك الريحة؟ تعي مشان تاكلي. خدي. شو رأيك إذا بتخليني روح؟ هذا التركي ناوي يبيعني بسوق العبيد. ليش انت بتنباعي؟ هو أخذني من بيتي وسرقني من عريسي. معقول؟ وعريسك ما عم بيدور عليك؟ عم بيدور بس ما بيعرف وين أنا. كيف ما بيعرف وين انت؟ كلنا بنعرف انك بهالمغارة بتتخبي. ايه صح. شو هالصدفة؟ آلتان كمان رجع جابك لهون. لا يكون هو عريسك. معناتها ما رح تتركني. لا اوعك. أكلتي. روحي. وقف. بعد رجليك. تمام. وهلأ هي حلو. شو؟ عن جد طالعة بتجنني بهالفستان. كتير حلو عليكي. شبك زعلانة هيك؟ لا تزعلي، كل شي رح يتحسن. ليكي أولغا، أنا طول الليل كنت عم فكر. أنا ما بدي خالف قدري. إذا اليوم رح نتزوج أنا وأوسيب، يمكن يكون هذا المكتوب. قررت كون مخلصة إله. على كل حال ما حدا غيره بحاجتي بهالدنيا. ما تحكي هيك. المهم تكوني مبسوطة. فهماني؟
هي سعادتي عم تدق على الباب. تفضلي معي مشان تروحي تتزوجي. عريسك صار هون، يلا. وهلأ اطمني، رح تنحل الأمور. ما بدك خبر فيودور إنك هون؟ مو حابة. طيب مثل ما بدك. وقف هون. أنا هي أنتي؟ أنا كنت عرفان إني رح لاقيكي، طول الوقت عم دور عليكي. أنا ما عم صدق يلي عم أنا تركت القصر وإجيت لهون خصوصي مشان دور عليكي. أنت عايش أنا اسكندر. بحبك يا وقفوا، واقف أنت وياها، شو عم تعملوا هلا؟ بعد عنا، شو عم تعملوا؟ بعدوا عن بعض، جاي لورا، جاي لورا عم بقول لك. بعدي تسمعني؟ اهدي، خلص بقى، امشي معي، عريسك ناطرك. اتركني شوفه. شو وين عروستك لهلا؟ في عندي شغل أنا كمان. شوف الشرطي تبعك ليش تأخر؟ له زمان رايح يجيبها. إذا بتسمح لي رح أروح شوفهم. يلا. ليكو إجا. ليش ما جبتها؟ هي ما بدها تجي. تسمح لي روح شوفها؟ ايه روح، أكيد. هذا عريس. عم تتخيلي أولغا؟ اسكندر عايش، ليكو هون بالزنزانة اللي جنبنا. وطي صوتك شوي. هو بيحبني يا أولغا، بتعرفي قديش بيحبني. وشو عم يعمل بالسجن؟ ما بتفرق معي إذا هون، المهم إنه عايش وما رح أتزوج أنا وأوسي. لا تصرخي، وطي صوتك، تعالي قربي لهون. فوت لعندها بس لا تطول. انت شو عملتي؟ ليش ما بدك تتزوجيني؟ ما في شي صاير معي أوسيب، بس أنا ما عاد بدي أتزوج. أنا شفت حبيبي من شوي هون بالسجن.